لسه. مرحبا فيكم فيديو جديد في قناة الكنافة. اليوم رح نعمل كنافة وانا اشتقت لكم كتير وحابة انه اعمل كتير فيديوهات معاكم. ويلا نبدأ. اول شي رح نعمل القطر، بعدين نبلش بالكنافة وبالشي اسمه. رح نجيب الغلاي في كوباية مي. شو بتعملوا اول اشي؟ بتجيبوا كوباية مي تحطيها بغلاي تبعت قهوة وشو ما كان، بس عشان نغليها بالنار. بنحط كوباية مي وحدي هون. بنجيب السكر، كوبايتين سكر لازم نحط. حط أول كوباية، ثاني كوباية، بعدين بس نخلص بنخلطهم. لازم يتذوب السكر. بس نخلص تخليط بنجيب عود قرفة بنحطه عود واحد. بعدين بنجيب شو اسمه وبنزيحها. شو اسمها؟ بنجيب الحامض. ايوه. بنجيب السكينة، بتنتبهوا كتير. السلكة مش منيح، مش مهم. مش مهم. بتجيبه بترجعوا شو اسمه تعصره عصرة صغيرة. بعدين بتجيب السكينة، تنتبهوا انتبهي. تاخدوا قشرة صغيرة. انتبهي. خلص. قشرة صغيرة هالقد هيك بتحطوها، بعدين بتسكروا. بعدين نيجي عند الغاز بنحطها هون. بنجيب معلقة ندوي خلص. بنجيب المعلقة ونخلطه هو على النار. ندوب السكر وندوب كل اشي اللي هو لازم يدوب. أنا أشرح لكم كيف نعمل الكنافة. أول اشي تحتاجوا لكنافة، لشو اسمه، لصميل ولا غلاية صغيرة تبعت البيض. وهذا هو الغرض اللي شايفينه لبعدين. احنا جبنا السمنة، احنا جربنا سمنة وزبدة، بس الأذكى هو سمنة، وبينفع زبدة وسمنة. وبتمنى منكم انه تفرحوا بهذا الفيديو وتنبسطوا. ممكن هذا يكون اخر فيديو. ليه؟ بعرفش. طيب. بتحطوا 100 جرام شو اسمه سمنة. مسك الغلاية قربيها على العلبة. ايوه. واحد. ايش لازم يعملوا فيها للسمنة؟ يحطوها على النار، يذوبوها. يلا. إسا بس تحطوها على الغاز وتفرشوا. عشان تدوب دوبوها منيح منيح. لازم تصير زي المي، مالسة وناعمة زي المي. المقطع الثالث. يلا رح نجيب هدول. شو اسم هدول؟ شو بعرف. شعرات الكنافة. شعرات الكنافة بفرفتوهن. ديريهن بالصينية حبيبتي بعدين فرفتين. فرفتوهن.
هيك عشان ما تكونوش ولا يكونوا متمسكين ببعض نشياتهم. لما متمسكين ببعض بتطلع شو اسمه هالشكل. تشديهن شفرفت. بعدين بنجيب السمنة شوي بنحطها. فرقيهن مش مرة واحدة. بنفع بايديكم، بنفع بالمعلقة. انا حابة اعمل بايدي، انا بحب اعمل بالعجينة وحكيت لكم مرة بأول فيديو إلنا. ريحته بشعة. امزح معاكم. بس تخلصوا تحريكم وفرفيشهم هيك بتجيبوا نصين مش كلهم وبتحطوهم هون وبتشدوا. حطي كمان. ماما علي شوي هيك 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 هيك. 3. هسه بتكبسوهم لتحت تحت تحت. زحق شوي. شدوهم. يمي ايدك شوي. هيك. هسه بعدين المقطع الرابع. هسه رح نحشيهم بالايش؟ بالجبن. على الغاز بالاول، على الغاز، على الغاز. استعمل على الغاز ونيجي نحشيهم. لو استنى عمار واطي تحطوهم على الشغال. انا راح بينفع تحطوها انتم على الجبنة العربية المالحة، بس شو بتغيروا لها مي، بتغسلوها بالمي. انا راح بينفع اي نوع جبنة بالعالم. انا راح استعمل موستاريلا حامد. حامد. راح اجي اقوله خدي. راح اجي اطوله افتحه وبتفتفتوها وين؟ ها تمسكوه وين بتفتفتوها؟ هون برا بصوت تلعبوا هيك زي المعجونة. بتفردوها على كل مكان. تاخدوا شغلات كبيرة. أنا هاي إشي حلو لإلي إنه بلعب فيها. هيك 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 هيك. ماما تصوريش حالك. حطيت 3/4 بين الحامل بنضمها ترتيب. أهم إشي طيب ايش الصح؟ أجيب الموزاريلا ياخد الشقفات وبحطها تين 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 تين. وزعوها كميات. حطي على الأطراف. هيك على الأطراف. اسمع أنا حبيت أحط الموزاريلا. ليش؟ قصدي مقطع الخامس. أنا حبيت أحط الموزاريلا وإيش؟ ليش؟ عشان هي مالحة أول شي. ثانيا عشان الكنافة. على الكنافة زاكي كتير بتهبل مع شو؟ مع شوية ملوحة. ايوه. هسه شو عم نستنى احنا؟ هسه احنا عم نستنى هاي لتدوب. مش عم نستنى لتقحمش من تحت. طب كيف بدنا نشوف؟ تعال نجيب الهاي. المقطع السادس. راح هسه راح نسكرها باقي الشعيرات. يلا سكريها وهي على الغاز. حط هون هيك. ايوه. حطي بالاول على الطرف مش على النص. لا ايوه جود. هنا كتير ما تخافوش.
المقطع السابع. إسا انتو لازم تشدوا الأطراف هيك. 1 2. شوي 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 شوي. شوي شوي لوين؟ لهون. عشان ليش بدنا نشدها؟ عشان ما تفتحش. عشان ولا تلزق ولا تفتح. قولي ليش؟ عشان تصير دائرية ولا تفتح. وإسا بدنا نكمل من فوق. بنجيبها طبعا ما بقلناش كتير من فوق. فتحيه هيا جوش قدول. هيك صدر هيك. جود. احنا ايدينا صغار ومش قوايا كفاية لنعمل هالبنية. طبعا امي رح تعملها، رح نسبة شوي. طب بس حطي الصحن وريني. طلعوا كيف بنجيبها ونحطها فوقها هيك بس نلزقها. حطيها. طيب انا بحطها. بتحطوا الصحن فوقها بتفتوه يتركب من هون لهون. وبتيجي انكم بتحطوا الصحن هيك ايد هون وايد هون وبتقلبوها. لسه امي شو بدها تعمل؟ بدها تقلبها الطريقه اللي انا علمتكم اياها بس كيف حقيقيه. ولا امك تعملها او لاخواتكم الكبار عشان ايدينا احنا صغار. يلا ومش قوايك بتقلبوها زي الطباخين وبتحطوها تن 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 تن. شايفين؟ محمصي زاكي مرباي. رح نقسم الفستق. نستنى لا تتحمر. نستنى اسرة تتحمر ورح نقسم الفستق. المرحلة التاسعة. يلا نبدأ. ناخد كمية. شو بعمل؟ نص بقسمه ونص لا. يعني بغطي ايدي. ليه بغطي ايدي؟ عشان ولا يترشق لبرا. بس انا مش كلها مغطيتها عشان تقدروا تشوفوا. هيك. تنتبهوا. في ولاد بيقدروش يعملوها هاي عشان صعبة. مثلا هي سكينة مش حادة. تقطعش تجرحش. طب تجرح بس شخطي. يعني مثل لما تجرح كل بسس. هيك. بعدين بتحطوهم على جنب. هون. تاخدوا قسم. بدك تساعديها. بشتي ولا تحت؟ وعلى الطرف. طيب بتكملوا. مش كله بس تقسموه نصه. تقسم انا هيك. هيك هون لي. هيك باقي نخليه نحط. وهيك نعمل بس كمان شوي. خلص بفكر مريم. هي صغير مش كبير. خلص. زي كل بتقص. طب شو بدك تقولي لي كمان؟ بس ليه احنا عم نعمل كنافه بالبيت وما رحناش نشتري؟ انه طبعا في كورونا. شو يعني؟ كورونا هذا مرض خطير وبنقل بسرعه. واكثر اشي بنقل للعدوى انه تشتروا اكل. انتوا بتشتروا اكل وبتعملوا. مش احسن منه. طبعا اغلب الناس بتحبش تعمل من البيت. مش اغلبهم يعني. في ناس بتحبش. 2 3 هتشا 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 بوم هتشا هتشا. انتبهي انت عم توسخي لي. حطي ايدك فوق. لا انا بعرف اقسم الخيار هيك. صارت صعبة. هاي صعب ليه؟ عشان بطرشق. وصغير. ايوه. مريانا افحصي الكنافه اذا استوت. ما نفحص. يلا ترفعيهاش كثير. انتبهي انت وطي راسك. خلص استوى. بس شو بدنا نعمل؟ احكي لي هنا. لسه مثل ما شفتوا انتوا القلبات. مثل ما شفتوا امي وهي بتقلب رح تقلبها وتحطها بالصحن نفسه اللي شفتوه ورح نرش عليه ورح نفرجيكم الكنافه وهيك بيتغسل فيه. انتبهي. جاهزين؟ يلا نبدا. نحط الصحن شوي شوي. نمسك 1 2 3 4. نمسكه ولا تلزق. وانتهينا الان. ريحة حلوة. وقفت الفيديو. ريحة حلوة. هي الكنافة وزاكي ومحمصة وزاكي. حطها. لسه رح نحط القطر. رح تحط القطر شرحوا كيف تحطوه شوي. يعني مش رح نعمل وقتكم كتير. بتجيبوا القطر بتحطوه هون. لما تحطوه هون بتبطلكوا تستنوا لا يوصل لهون على الزوايا هون.
بتخلصوا، بتستنوا شوي على ما تشرب، بعدين ترجعوا بتخلصوا نص الكمية يلي بقيت، وهيك بنحط الجوز تحطيش على محل واحد، ديري شوي شوي وامشي. شوي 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 اكتر. على الاطراف وين ما وصلش حطي. اوكي ذاتس ات. استنى نستنى. سليكوا شوي عشان كترت مش نقطعوا ال 11. يلا شو بدك تحطي؟ طبعا الفستق بنحط النص بس، هيك اللي بيعملوه بالمطاعم. ارفعي ايدك ورشتي هيك زي ما بيعملوا الشيفين. ايوه والسيمه وبالجوانب كمان. لا عم بتحطي على محل واحد. والسلبي يوم تين. حلو. حطي كيف بدك، هي لك. ليه؟ وانتهينا. هذه هي الكعكة، واليوم انتهى فيديو انتظرونا بفيديو جديد في قناة الفرح. اتمنى انه تفرحوا معنا، حطوا لايك وشير وبعد الفيديو، ويلا نبدأ. والآن يلا ناكل. ويلا ناكل. استنى شوي بدك طماط. شوفوا قديش طماط، طماط يعني اشي زيتي كتير زيت.